Bonjour à toutes et à tous chez Cuisine Malais. Aujourd'hui, mes amis, on va préparer cuisse de poulet aux amandes. Les ingrédients pour la recette, il me faut deux cuisses de poulet, trois oignons, un citron, un verre d'eau, l'équivalent de ce petit verre, un demi d'huile d'olive, des pruneaux, 50 g de beurre et 4 cuillères de miel, des amandes, 2 cubes de légumes. Les épices, alors, il y a de l'ail, de gingembre, curcuma, un petit peu de cumin, poivre noir, muscade et cannelle. Voilà tout ce qu'il faut pour préparer un bon tagine aux amandes. مرحبا بكم اصحابي وحبايبي، اليوم باش نحضروا طاجين بالفخاذ الدجاج. والطاجين هذايا احنا في تونس نقولوا مرقه حلوه، وفي المغرب والجزائر نقولوا طاجين، والهي الريزلتا راهي هي معناتها نفس الحكايه. شنو يلزمنا؟ ثلاثه روس بصل، فخاذ نتاع الدجاج، كعيبه قارس، شويه عوينه، كاس نتاع زيت زيتونه، وكون مش معبي برشا خاطر باش نعمل الزبده من بعد، ثلاثه مغارف عسل، العوينه، الكحله، اللوز، زوز مرسويات نتاع خضره مرحيه، والفاح نتاعنا. بطبيعه ما نستعملوش راس الحانوت في الحكايه ذي، نستعملوا لفاح نستعملوه المرق زعره. يلزمني فلفل اكحل، ثوم، شويه كمون، حاجه بسيطه معناها كمون، قرفه ومسكاد وكركم وسكين كبير، وشويه ملح، ما تملحوش برشا خاطر فم القارس والكيوب دو لوجيم هذوما راهم ملحين. تابعوني وتو تشوفوا كيفاش نحضر الروسيات نتاعتنا، سهله برشا ما تطلبش برشا وقت. تابعوني. اول حاجه نعملها ناخذ ليكيب دي لوجيم نتاعي، نحلهم في الماء، والفاح نتاعي زاد كيف كيف نحلو في الماء، نحط ليكيب دي لوجيم. Je prends un peu d'eau, je mélange mes épices avec de l'eau. خلطهم بالكدا، نحط زيت الزيتون معاهم. Le temps que je coupe mes oignons, je le mets à côté. نقص القرص نتاعي زاد كيف كيف، البصل نتاعي والقرص زاد كيف كيف مش نقصوه. نقصوه بالطريقة هذه، البصل، البصل نتاعي حضر نحطوه على شيرة. هذا السيترون تاعي قارص، راهو يبان لي ياسر الروسيت هذيا، ويلزم القارص للدجاج. ديما كي نستعملو دجاج يلزمنا نستعملو القارص، فماش قارص على الأقل نستعملو الخل، مي هو راهو القارص هو اللي يبان الدجاج نتاعكم. لازم نبريبار سيت روسيت، سي اوبليغاسيون دوتيليزي دو سيترون، فريمون تري امبورتون. ديجا موا جي لافي افيك دو سيترون، اي جاجوت انكور. Maintenant, je mets mes épices. خلط الفاح نتاعي هذاك اللي خلطتو، خلط بيه، وخلط توا عاد الدجاج نتاعي بكدا بكدا. شاشو تنفيتو، وخلط عاد الدجاج نتاعي كوم يلفو. ماذا بينا إذا كان نحضرو الدجاج، وماذا بينا يعني حضروه حتى قبل البليله، راهو يجيكم خير وبن. On peut le préparer la veille si on veut. De cette façon, et on le laisse au frigidaire. Et le lendemain, on va le faire cuire. La recette, elle va être mieux. Elle meilleure. Voilà. Bien comme il faut. Et je le laisse à peu près 20 minutes se reposer avec les épices. وزا بيك لي زيبيس بسيت فاسون، خليها مدة على الأقل 20 دقيقة ترتاح مع الفاح، ومن بعد تو نشوفو البقية. فوالا جو كوب سي بس بو كوبي. مانتنون جو مي مي كويس دو بولي. J'ajoute le jus et je prends mon verre d'eau,
انا ما نقليش الدجاج بكل بكل، نحطه على النار بالطريقه هذه، مسكر عليه الكسرونه نتاعي، مسكرش ما نحطوش في الكوكوط، معناتها نحطه في الكسرونه كي نتراو، ونغطيه مده 20 دقيقه، نخليه يطيب حتى اكثر، شفت حتى نشوف الدجاج نتاعي طاب، واذا كان نشوفه ناقص ماء نزيد. جاجوت كاسكي ما غاست، je le laisse à peu près 20 minutes, une demi-heure sur le four. Là, on met le nez chaud. On met le loose entier. Allez, on va. Là, on va couper le loose entier. بعد نص ساعة الدجاج متاعي طاب كيما تشوفوا، خليته نص ساعة. Voilà comme vous voyez c'est bien cuit. Je prends un plateau que je vais mettre au four. ناخذ البلاطو متاعي باش نحطه في الفور، باش نحمر فيه الدجاج متاعي بالعسل والزبدة. On va le mettre au four encore 15 minutes à peu près 10 minutes. C'est cuit, mais on va le faire dorer. On va mettre du jus aussi. باش يتشرمل لنا الفور بكدا مليح. والبصل هذاك راهو يعطي بنه كبيره برشا للروتي هذايا الدجاج. نحطوا الصوص هذيك الكل نحطوها في، maintenant je prends le beurre et le miel, on va l'étaler de cette façon la première fois et à la fin on va faire une deuxième couche. Et on va le mettre au four 10 minutes la première fois, on va le faire sortir. Et après, on étale une deuxième fois avec le beurre. طبعا نحطوا نحط اللوز نتاعي فوق النار، نساعدوا شويه، نحطوا كيف زيت المقله مع اللوز باش يساعدنا بالبيض. نحط العوينة نتاعي في الصوص السخونة باش تتحل شوية. ندهنها بشوية زبدة، انوفو جو مي ان بو دو ميال دو بان، جو بخون ميز اموند، ناخذ اللوز نتاعي نسيم بيه،
Voilà mes amis, comme vous voyez, notre tagine est prêt. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer. N'hésitez pas à vous abonner à Cuisine Mali. Merci beaucoup et à bientôt. كما تشوفوا صحابي وحبيبي الدجاج نتاعنا حضر الكويس باللوز روسيه تحفونه برشا تركب 66 كيف نستعمل نحضروها للضيف نستحضروها للعائله زي كي تبدا من الموما روسيه خفيفه نزيدوا معها سلطه تحفونه برشا معسله تركب 66 كيف ان شاء الله عجبتكم الروسيه نتاعي وان شاء الله تجربوها في دياركم ما تنسيوش تمشيوا الباج كويزين مالي وتحطوا جيم اذا كان عجبتكم لي روسيه اللي زيدين تاعي ان شاء الله نقابلوا في روسيه مع احسن وتبقوا على خير.